حط لا خسارة مع اولاد الرسول، حتى الفراوله حط. اي هاي. خلني منها. شو اسمه؟ والله. غير تقول بطيخيه ما شنو فراوله. إيه، اللي من كل ايش تريد بعد؟ حمص بطحين. هسه اللي بعد وحده؟ الك. ها؟ ها؟ كيف؟ شو تريد؟ ما اقدر، ما ادري. اعطيني سيد، انا بالنسبة لي هاي التفاحيه تخلي لي وياها فراوله ولا تخسر؟ هاي الكيكة. تسلم قلبك حبيبي انت، الله يحفظك يا قلبك. اي قلبك حبيبي، تسلم عزيزي. اكل وانا ما اشوف. ما شوف دار انا. موجود.